السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في وصفه اخرى. اليوم غادي نشوفوا sablé prestige بمذاق القهوة. كيجي زوين بزاف كيف كتشوفوا، كيجي المنظر ديالو زوين، المقادير ديالو بسيطة ما كتكلفش. كنتمنى تبقوا معايا لاخر الفيديو باش تشوفوا مقادير وطريقه التحضير. المقادير ديال العجينة غنحتاجو 250 غرام زبدة مارغرين حكيتها باش تجيني ساهله ملي نبغي نخدم بها، 500 غرام دقيق force، 2 حتى 3 معالق كبار كاكاو، 2 صفار البيض، كاس عنبة سكر glacé، نص كاس عنبة زيت، sachet قهوة سريعة الذوبان او معلقه كبيرة، وشوية الملحة. بالنسبة للتزيين غنحتاج نص كيلو شوكولاط ابيض او 500 غرام شوكولاط ابيض، شوكولاط اسود، والشوكولاط على شكل حبات ديال القهوة، ذوبت الشوكولاط كحل ودرته في هذا ال moule ديال البلاستيك ودخلته للثلاجه تجمد باش عطاني هذا الشوكولاط هذا. وانا غنستعمل التزيين. يلا نبداو على بركة الله. غندير الزبدة، سكر glacé، شوية الملحة، صفار ديال البيض. غنمعك الزبدة مع السكر glacé والبيض مزيان. نزيد دابا الزيت، انا خديت كاس درت فيه واحد شوية ديال الماء غندوب فيه القهوة. غير شوية ديال الماء غنزيدو فوق الزبدة. دابا غنزيد الكاكاو، انا عندي هنا 3 معالق كبار. بعد ما نمعكت هاد المقادير كاملين مزيان، دابا غادي نبدا نزيد في الدقيق فور شوية بشوية. غنبقى نزيد في الدقيق force شوية بشوية حتى تجمع لينا العجينة. دابا غندير العجينة في بلاستيكه ونخليها ترتاح شوية. دابا غنبدا نطلق في العجينة ما بين جوج بلاستيكات. كنخليها غليظة ما كنرققاش بزاف. غناخد هاد المرشم مداير يكون simple ونبدا نقطع في العجينة. غنقطع العجينة ديالي كاملة بنفس الطريقة، بنفس المرشم، تكون بحال هكا غليظة شوية. وغنستفها في لاطه مدهونه بشوية مرشوشه وشوية طحين ولا مفرش فيها papier cuisson، وندخلها الفران يكون سخون. الحلوة بعد ما خرجتها من الفران طابت، خليتها تبرد شوية، وذوبت الشوكولاط الابيض مع نص كاس ديال الزيت. دابا غادي نبدا ندير الحلوة في الشوكولاط، ندير ليها نهز الفرشيطه بحال هكا، نقص بحال هكا داك الزايد ديال الشوكولاط اللي كيكون لتحت، ندير في ال plateau. فرشت ليه بلاستيكه، ضروري نفرش بلاستيكه البلاطو باش ما تلصقش ليا الحلوة. بعد ما جبت ليا الشوكولاط، دابا غناخذ الشوكولاط الكحل، درتو في ذوبتو درتو في poche. غادي نبدا ندير خطوط غير جوج بحال هكا، كل وحده غندير فيها جوج خطوط بحال هكا، غير بشوية باش ما نوسخش. الصابلي ديالي. دابا غناخذ هاد الحبات ديال القهوة، غندير فيها شوية ديال الشوكولاتة هنايا، غير شوية باش تلصق ليا. غنديرها هنايا الوسط فوق دوك الخطوطه اللي درت. هكذا كيجي صابلي ديالنا كما كتشوفوا، كيجي المنظر ديالو زوين بزاف، مقادير بسيطة ما كتكلفش بزاف. كنتمنى تجربوه وما تنساوش ديروا j'aime الفيديو وتشاركوا معنا في القناة. نتلاقاو في وصفه اخرى.